البانيي، وغادي نحيدو هاد البوطون بلوك هادي كاع باش ميبقاش شاد كلشي، ونعطيوه ولا نخليوه هنايا هكدا. نجيو هنا لهاد الفوتر هادي وغادي نعطيوها التكست تيري سنتر، وغادي نجيو نزيدو واحد الانبوت فيلد، وداك الانبوت هو يعني اللي غادي يمكنني من انني يعني نريكيبيري الاخر الكاتيجوري ديالي، وغادي يعني باش منين نكليكي على نريكيبيري يعني الكونتيتي، فباش منين نكليكي على البوطون ديال يعني ديال لونفوا ديال لونفوا ديال لاخر ديال يعني باش ناجوتي في كسميتو باش ناجوتي في الباني، فغادي تمشي للكونتيتي مباشرة. فغنجيو نزيد بعدا واحد الفورم، حيت ضروري ما خص تكون عندي فورم، بحيث غادي نصيفطو لي دوني لواحد يعني لواحد الروت. نديرو ميثود هنايا بوست، نجي لهنايا وغادي نزيد يعني واحد الانبوت نعطيوها فورم كنترول في الكلاس، فورم كنترول في الكلاس، وغادي نجي لهنا وغادي نعطيها النيم اللي هو الكونتيتي، يعني الكونتيتي اللي فيها، وغادي نجي لهنا بلاصة التكست هادي غندير لها نمبر باش نتمكن من انني يعني نزيد الكونتيتي. وفي البليس هولدر غادي نعطيها يعني باش ندخلو الكونتيتي، غندير كونتيتي هكذا، وغادي نجي وغادي نزيد واحد يعني واحد الانبوت اخرى. فما غاديش نديرو يعني كيما هنايا، فغادي نبدلو نديروش كيما هاد اللعيبات هادو. فغندير واحد الانبوت حتى هي دو تيب هيدن، اللي غادي يكون السمية ديالها برودكت ايداي، واللي غادي تكون فيها في الفاليو في لافالور ديالها غادي تكون الايدا ديال البرودوي، حيت ملي غادي نزيدوه في الباني فخصني ناخد الايدا ديالو يعني باش نعرفو اش من برودوي اللي زدنا في الباني. يعني غادي تزاد الكونتيتي مع الايدا ديال الباني باش من بعد منين افيشي الباني فغادي نعرف اش من يعني اش من يعني برودوي زدت. فغنزيد واحد ديف نعطيها هنايا فورم جروب هكذا، وغنجي لهنايا صافي. غنخلي هادي هذا بلاصة من نخليوه URL نردوه بوطون، يعني حيت دابا زدنا الفورم غادي تولي بوطون. التيب غادي نعطيها سابميت باش منين نكليكي عليها تصيفط يعني لي دوني الURL. هنايا اجوتي او باني، وغادي ندير هنا بطن يعني بوطون. فنجي دابا وندير اكتواليزي ونشوف شنو عندي تما. فهي عندي البوطون هنايا، عندي هاد انفورماتيك هنايا، وهنايا غندخل الكونتيتي. يعني انا بغيت نبدل على حساب هادو اللي زدت انا في داك البروجي الاول، فما كاينلاش نحتاجهمش فهما كاين بحالهم. شنو دابا بقى لي غير ندير هاد يعني هاد خصني هادي نسونطريها، ندير تكست تيري سنتر، وهاد يعني هادي غادي نعطيها حتى هي واحد الوايت لا ماشي وايت، نعطيها غير دبليو، نعطيها غير 25% بركات. وهنايا في هاد يعني صافي بركات، يعني باش ما تبانش كبيره كما كنشوفو هنايا. فغادي نجي شاده يعني الاسباس كامل، فندير واحد اكتواليزي. فهي صغارت ولكن هادو ما تسونطراوش. علاش؟ حيت خصني نسونطري البارون ماشي يعني حتى البارون مسونطري فما عطانيش.
نشوفو شنو عندنا دابا المشكل فين كاين في داخل شو لا عاود درت دابا اكتواليزي نشوف شنو غادي يتغير وشنو غيبقى، حيت حيدت داك التكست سنتر باش كنت مسونطري فما تغير حتى حاجه، كلشي بقى في بلاصتو. نقدرو نجيو هنايا، غادي نضطر انني نستعمل واحد الكلاس اللي واخا يعني ما بقاوش خدامين بها في بوتستراب، ولكنني مازال هي خدامه، مبقاوش كيخدمو بها ولكنني مازال خدامه. فغنديرو اكتواليزي غير باش نسونطريهم وصافي، حيت الا ما سونطريتهمش هكداك ما غاديش يتسونطراو. نقدر نزيد لهم 4. هنايا بحال اللي كنفورسيو انهم يتسونطراو، يعني بحال اللي كنسونطريوهم صحا. مازال واقيلا خصني نزيد شي وحدة أخرى 5، وهنايا كذلك 5. فكيبان لي هنايا غادي نديرولو مثلا 50، وهنايا كذلك نديرولو 50. خا هو غادي يزيد يكبر شوية داك، يعني معليش نشوف كيفاش نديرو 50 ولكن خصنا نقص عاوتاني من هنايا. نرد هنا 3 وهنا كذلك نرد غير 3. اكتواليزي. فدابا مزيان هاهما مسونطرين، انفورماتيك مسونطر كلشي، والكونتيتي حتى هي مسونطرية. فشنو بقى لي منين نكليكي هنايا يعني نزيدهم في الباني كيف كنشوف هنا. مثلا زدت هنايا، نزيد هنايا مثلا غير 1. فمنين نزيد يعني البرودوي في الباني فيتزاد. دابا كيقول لي التوكن ميز ماتش، خصني حتى نشوف معرفتش ربما شي اشكال ومننساش حتى هنايا خصني نزيد التوكن، يعني باش ما يعطينيش الانبوت توكن، يعني خصني نزيدها. غادي نعطيه حتى هنا واحد الهيدن input to type hidden، وهنا في النيم غادي نعطيها التوكن حيت ضروري ما خصني نصيفط التوكن. وفي الفاليو باش ما يافيشيناش هاد ليرور اللي افيشنا دابا في البروجي الاخر. غادي نجي لهنا في الفاليو غادي نعطيها سيسيون دو بوان توكن هكذا باش ما يافيشيليش يعني ليرور كيما شفنا هنايا درنا داك التوكن ميز ماتش. فدابا راني زدت هادشي، يعني في الجزء القديم غادي نشوفو كيفاش منين نكليكيو على البرودوي هنايا. فغادي نشوفو كيفاش ناجوتيوه يعني للباني ديالنا، يعني منين نكليكي هنايا اجوتي يتزاد في الباني، و ميم طون حتى هنايا افيشينا يعني بانه راه الباني يتزاد، يعني راه برودوي واحد زاد في الباني. فنشوفو في الجزء القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.